هو كابتن حسام صحى من النوم هو واخوه، قال لك تعالى نحطه قائمة المنتخب. تعالى يا عم كده اهوت، لم اخوه ولم عياله وقعدوا كده اهوت في الصالة على الريسبشن، وقالوا حادي بادي كرنب زبادي، ولموا الورق كده اهوت وقال لك يلا هم دول بتوع المنتخب. في ايه يا كابتن حسام؟ هو انت بتتفرج على على حاجة تانية غير اللي احنا بنتفرج عليها؟ انت بتتفرج على دوري وعلى لعيبة غير اللي احنا بنتفرج عليها؟ ايه القايمة دي؟ ايه القايمة دي؟ ايه ده؟ كابتن حسام، فين حسين الشحات؟ ماله حسين الشحات؟ ها؟ عمل لك ايه حسين الشحات؟ فين اكرم توفيق اللي انت بتشيد بيه اللي كان معاك؟ ده كان مصاب اكرم توفيق وانت خدته لما مستواه علي وبدأ يلعب اساسي في الاهلي، ما تاخدوش؟ كابتن حسام ده منتخب مصر، مش هنلم شويه من هنا ونلم شويه من هنا عشان نرضي الناس كلها ونرضي الناس كلها؟ كابتن حسن شحاته ما عملش كده. فين قفشه؟ فين قفشه يا كابتن حسام؟ ماله قفشه؟ ماله قفشه؟ مش عاجبك في ايه قفشه؟ عمل لك ايه قفشه؟ مش ده اللي كنت بتتغنى بيه في الاستوديوهات التحليليه؟ ها؟ فين عمر كمال عبد الواحد؟ يا نهار ابيض يا جدعان، احنا رايحين فين بالكره المصريه؟ يا كابتن حسام، يا كابتن ابراهيم، الاتنين واحد. ماله عمر كمال عبد الواحد؟ حب وكره صح؟ عشان اتخانقتوا معاه قبل كده، عشان ما ينفعش تاخد 13 14 لعيب من الاهلي. ما تروح شوف حسن شحاته كان بيعمل ايه واخد بطولات ازاي. انت مش بتاخد اللعيب اللي بيلعب؟ ولا احنا بنراده؟ بناخده من هنا واحد ومن هنا اتنين ومن هنا تلاتة ومن هنا اربعة ومن هنا خمسة ايه يا عم؟ ده منتخب يا عم، اللعيب اللي بيلعب بتاخده. فين ياسر ابراهيم؟ يا مرك يا مهجة، يا كابتن حسام فوق، ده منتخب مصر محدش هينفعك. خد اللعيب اللي بيلعب، انت بتشوف في عينيك اللعيب اللي بيلعب، اللعيب اللي بيأدي. ايه اللي احنا فيه دوت؟ انت رايح فين بالمنتخب؟ ايه اللعيبه اللي انت خدها دي؟ فين حسين الشحات؟ فين عمر كمال عبد الواحد؟ فين اكرم توفيق؟ فين قفشه؟ فين ياسر ابراهيم؟ فين وفي ايه ده؟ امال اتاخد مين؟ امال في لعيبه تانية انت شايفها احنا يعني ليك عين انت غير الناس كلها؟ ايه اللي بيحصل بالظبط؟ منتخب رايح بلا عودة.